أهلا بكم. غادرت أنجلينا جولي السرايا الحكومية، دخلها أجمل الشباب أعضاء اللجنة الوزارية المكلفة صياغة البيان الوزاري. اجتمعوا على طيف أنجلينا وأثرها في المقر الحكومي، لكن ما سيقررونه لن يسحر الناس، فهم يبحثون عن صيغة بين المفردات يغيب عنها أجمل الكلام والأفعال في التاريخ اللبناني الحديث. سيتجنبون ذكر المقاومة كما لو أنها أصبحت فعلا فاضحا. طبقا للوعد فإن اجتماع اليوم سيكون حاسما، لكن ضرب موعد جديد له غدا بدد الوعود. وفي انتظار الخلطة السياسية فإن الأمن له الأولوية، وعلى سكته تحيا البيانات أو تسقط. البلد مفتوح على الإرهاب حتى من بوابات سجونه، ورومي فندق النزلاء المرفهين أصبح يتبع سياسة الأبواب المفتوحة. عشرات ملايينه التي رصدت لتحصينه باتت في جيوب الوزراء، سرقت الأموال أو تعرضت لسوء استخدام، وشرع السجن على التهريب والهرب. وعلى جناح الليل تمكن 3 سجناء من الفرار، فيما كان رفاق لهم يرصدونهم بكاميرا ما عادت خفية ويوثقون خفية لحظة الهرب. ساعات وتمكنت القوى الأمنية من القبض على فرين 2، وبقي الثالث حرا طليقا لا تعرف وجهته. وإذا كان أمن رومي محكوما بأمراء السجن، فما الذي دفع الأجهزة الأمنية بجميع ربوعها إلى ترك حاجز الهرم وحيدا يواجه الإرهاب بضابط ومساعده؟ الجديد حصلت على وثيقة عممت على الأجهزة الأمنية كافة تنذر بوجود عدد من السيارات المفخخة في منطقة عرسال، عرف من مواصفاتها سيارتان، الأولى سيارة جيب مرسيدس ML فضية اللون، والثانية جراند شيروكي سوداء. وعند الساعة 3:35 كانت هذه الوثيقة قد بلغت إلى الأجهزة من قيادة جيش وأركان العمليات ومديرية الاستخبارات والمديرية العامة لقوى الأمن الداخلي والمديرية العامة لأمن الدولة، أي أنه قبل 3 ساعات كانت الدولة قد أعطيت العلم والخبر بأن السيارتين ستسلمان من منزل المدعوية ألف الحجيري في منطقة المكاسر، وأن عنصرا من أحد الأجهزة الأمنية أو يدعي ذلك سيتوجه بهما من عرسال إلى اللبوة ويسلمهما إلى انتحاريين ينقلانهما إلى بيروت. فهل يقرأ قادة الأجهزة برقياتهم أم يأخذون قيلولة للراحة بعد الظهر؟ وهل تسنى لهم الاطلاع على برقيات أخرى مرسلة لهم وتحتوي على الخطر نفسه وعلى سيارات خرجت من القلمون السورية ودخلت عرسال ثم غادرتها إلى جهات مجهولة؟ وإلى حين استيقاظ الأجهزة فإن العمل لصناعة التفجير من القلمون سار على سيارة وسائق، وما قد يحد دفق التفجير هو سقوط قرى بيد الجيش السوري تقع على أطراف عرسال، وبينها وادي الجرابيع الذي وقع بيد النظام اليوم، عله يخفف من إرهاب الجرابيع المنتحلة صفة البشرية الوافدة إلينا. سقوط محور على الحدود لا يوازي سقوط أبو خالد السوري، رفيق بن لادن، الابن الشرعي بالإرهاب لأيمن الظواهري، مناصر أبو مصعب الزرقاوي. إرهابي قتل على يد إرهابي، فما حال من يسمونهم كفارا؟